السلام عليكم. هذا فيديو توعوي مهم جدا. ظاهرة الاختفاء اللي نسمع بها مؤخرا، جرائم القتل إلى آخره، راهي تظهر منشورات غريبة كاذبة يزيدوا ينشروا الخوف. تبعوا معايا للنهاية غادي تكتشفوا بلي هادو ذباب الكتروني، ليسوا بشر الاكثرية، وهما حاجة informatique. تبعوا معايا للنهاية. كاين هذا المنشور كاع حطوا بلي هاي الطفلة قتلوها وزادوا بارطاجوا الصفحات الى اخره. بعد لقيت ناس من ولاية ام بواقي قالوا لنا بلي ما كاش منها. زيدوا هذا المنشور الثاني حطوا بلي هاي الطفلة هي اللي لقاوها وكانت محتجزه 6 شهور ولا je sais pas. مع التالي خرجوا ناس من ولاية مسيله واكدوا بلي صح كاين طفله عندها 22 لقاوها وكانت محتجزه، تاع ماشي هذه هي. يعني نلاحظوا راه كاين منشورات اخبار راهي تزيد في الخوف وتزيد في الهلع، و toujours نفس القصة، اختفاء، اختطاف وقتل. غادي تقولوا لي هذه من بكري كاينه، وغادي تقولوا لي هادو غير الشعب تاعنا، غير الشعب تاعنا يبغي ال buzz ويبغوا يزيدوا الهلع. non، كاين ذبابات إلكترونية أقوى مني ومنكم ومن منشوراتكم. الدليل في القضية تاع مروة الله يرحمها، في بداية مي كنا نبحثوا عليها وكاع نعاونوا وكاع نبارطاجوا، كانوا ينشروا لنا ولا كانوا les photos تاعها اللي طلعوا بزاف تبان كبيرة بالفلتر بالذكاء الاصطناعي، تحسب عندها 19 ولا 20، حتى كي ماتت الله يرحمها مروة وكما تقول لك l'histoire طردقت، وين نشوفوا تصاوير طبيعية لطفله طبيعية بريئة. هادي سموها الذباب الالكتروني، اللي يطلع منشور ويهبط منشور ذباب الكتروني اللي يخليك تطيح غير في نفس les photos، في نفس les vidéos، في ال publications تاع الاختطاف تاع القتل. هذا ذباب الكتروني. هادو ماشي غير حنايا وحدين منا، شعب منا يبغي البلبلة ولا يبغي، كاين امر غريب. زيدوا تبعوا معايا. شوفوا هنا هذا المنشور، لقيت وحده تبارطاجي دروس تاع متوسطين تاع سنة ثالثة متوسط، ثانية متوسط، وتحط تصويره تاع مروه الله يرحمها، وطلعت les pages ويطلعوا الى اخره والشعب يعاير. دخلت في la page تاعها لقيتها même كي تعاير كشغل يبغوا يهضروا كيفنا، تما يقدروش يهضروا كيفنا. وبعثت لها، شوفوا هنا بعثت لها في ال privé، لقيت بلي ما يقدروش يجاوبوا. امر غريب. كي شغل الذباب الالكتروني راه عنده كاع la base de données تاعه، راه عنده تصاوير تاع مروه الله يرحمها، وراهم يلعبوا لكم على ال moral، راهم يلعبوا لكم على ال moral. افهموا يا ناس، الى متى غير تقعدوا ما تامنوش مايزيز؟ سمعوني شاني نقول، راه كاين ذباب الكتروني. هذا الذباب الالكتروني الهدف تاعه ينشر الخوف والهلع والبلبله، وتامنوا بلي قتيله راهي بزاف والاختطاف. هي كاين مشكل، راه كاين اختفاء بصح، كاين منشورات راهي تغلط في الراي العام، كاين منشورات راهي تزيد البلبلة، كاين منشورات راهي تزيد تخوف. مثلا العائلة تاع ولاية سيدي بالعباس والديها اتصلوا بيا على جال هذه بنتهم عويشه مسكينه مازال ما لقاوهاش. تخيلوا انا نهضر مع والديها ونحط في ال publication باش نعاونهم باش نلقاو بنتهم، ونلقى واحد شوفوا لتحت يجي يكتب لي صاي لقاوها تحت، راني نقرا مليح راه كاتب. طريقه الكتابة تاعه ماشي العربية تاعنا، شغل يبغوا يهضروا عربية ماشي عربية تاعنا، بصح الهدف تاعهم يديروا لك la zizanie، يغلطوك. انا نتعب ونجتهد باش هذه عويشه تاع بالعباس يلقاوها وباش ال message يوصل، ويجي هو لتحت يكتب لي، باللي مكاش منها ولا لقاوها، وزيد الى اخره الى اخره. وعليه سمعوني مليح شاني يقولوا ديو عليا، راه كاين اختفاء وكاين جرائم قتل وكاين مشاكل، بصح راه كاين ذباب الكتروني راهم يبارطاجوكم وراهم ينشروكم وراهم يلعبوا لكم على ال moral، راهم يلعبوا لكم على ال moral. لان احسن طريقه لتحطيم الدولة مهما كانت هي نشر الرعب. كي يروح الامان يروح كلش. يا شعب يا قوم ديو عليا، كي تقروا حاجة منشور فيديو معلومة، تاكدوا انه ليس بالذباب الالكتروني. الذباب الالكتروني هو كمبيوتر، هو حاجة اصطناعيه، هو الذكاء الاصطناعي، هو الكترونات، هو سموها كيما تبغوا، عنده مهمة. كيما هنا راه يغزو. راه يغزو مواقع التواصل الاجتماعي تاعنا في الجزائر، راه يغزو باش ينشر الخوف والبلبله، راهم يعطوكم معلومات خاطئه. يا صفحات، قبل ما تنشروا معلومات تاكدوا، قبل ما تبارطاجوا حاجة لقيتوها مبارطاجيه تاكدوا. راه كاين ذباب الكتروني غريب، الهدف تاعه انكم بالكل تدخلوا في la panique. Il ne faut jamais paniquer. درت لكم شحال من فيديو وهضرت وعاودت قلت لكم ما لاقش تخافوا، ما لاقش تخافوا، ما لاقش تطيحوا في la panique. روحوا شوفوا القصة تاع قسنطينه، السيد يجي يشوف ولده صح صار مشكل مع طليقته، ما على بالناش كاين، تاع ماشي لدرجة الشعب كاع يقولوا بلي هذه محاولة اختطاف ويحكموه. تخيلوا بعد الشر ضربوه حتى مات ولا، يعني راكم تدخلوا في la panique، راكم تدخلوا في الهلع. On se calme. عمركم ما تنساو حنا شكون، عمركم ما تنساو حنا شكون. حنا الشعب الجزائري، حنا on est les Algériens، حنا الجزائريين، شعب miroir، ماشي شعب miroir بصح في الصح تلقاوني انا هنا واقفة معاكم. حنا الشعب الجزائري فات علينا العشريه السوداء، الكورونا، الميزيريه، المشاكل، الهم. On n'est pas n'importe qui. عمرك ولا تنسى ولا تنسي انت شكون. ما يخلعوكمش بهذا الاختفاء، ما يخلعوكمش بهذه الجرائم. نقدو حنا في حنا نلقاو حل بشوية بشوية بشوية. كاع اللي اختفوا دوك حبه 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 ونجبدوا وين راهم يروحوا. Calme، غير بشوية برزانه. اللي يشوف حاجة يبلغ، اللي يشوف ذباب الكتروني يدير له capture، اللي يشوف منشور شي normal capture، اللي يشوف واحد يعطي معلومة يهضر. كونوا intelligents، خموا بعقلكم ما تخموش بقلوبكم. Il faut être très intelligent. كيما في القضية تاع مروه الله يرحمها، شحال من commentaire طلعوه لقاو شحال من واحد كان يكتب لكم باللي هذه غادي يقتلوها نهار العيد وغادي يذبحوها. هضروا presque كاع شي غادي يصرا. ماشي كاع الناس شوافين، ماشي كاع الناس يديروا السحر، non. هذا الذباب الالكتروني، هادو ناس كان على بالهم شي غادي يصرا. عقلوا شاني نقول. في القضية تاع مروه كانوا يطلعوا لنا غير تصاويرها كي تبان كبيرة وحنا نحوسوا عليها، حتى كي ماتت الله يرحمها طلعوا لنا تصاويرها وهي طفله بريئة. هناك امر غريب الكتروني informatisé، ذكاء اصطناعي غير عادي. علاش في البداية كانوا يطلعوا غير تصاويرها بالفيلتر بالذكاء الاصطناعي تحس بها كبيرة on dirait كاع ماشي هي؟ علاش في البداية ملي كنا كاع نحوسوا عليها ما كانوش عندنا تصاويرها الحقيقيين، وكأن كانت هناك صور اخرى ماشي تاعها؟ فهموني شاني نقول. هذا فيديو للتوعية، وتفكروا toujours بلي مايزيز راهي هنا باش تعاون. تفكروا بلي ربي عطاني قدرات باذنه نخمم ونفكر، وكاين ناس دي فيا الثقة مش شعب منكم صوالح ما يقدش يقولهم لي، وانا نوصل الحقائق. عقلوني بلي راني هنا باش نعاون. ما تخافوش، ما تدخلوش في la panique. Il faut jamais paniquer. الغلطة تاع قسنطينه كي هجمتوا على واحد اللي قالها ما تعاودش، ماشي كي من هكا نحلوا المشاكل. نحلوا المشاكل بال calme. اي واحد فيكم يشوف حاجة ماشي normale يعيط يخبر، اي واحد فيكم يشوف ذباب الكتروني منشور capture. كاع ليهم مازالوا مختفيين، كاين في شلف مازال ما لقاوهاش، بالعباس مازال ما لقاوهاش، الحالات اللي مازال ما لقاوهمش. تبعوا شرا صاري، شوفوا واحد يعطيكم معلومة دوها بعين الاعتبار. في les commentaires راهم يلعبوا لكم على ال moral، في ال commentaire راهم يخبروكم شكاين. Soyez intelligents وتبعوا شرا صاري.